اتمنى من الجماهير العراقية والعربية تساندنا، واخص بها الجماهير العراقية اللي وقفت مع المنتخب العراقي ومما حقق من انجاز في اسيا. اعتقد الفضل الاول والاخير يعود لهم ودعائهم ومساندتهم لنا. اكيد نهاية اسيا حصلنا عليها بوجود الشعب العراقي ومساندتهم لنا ودعمهم لنا ودعاهم لنا، فاعتقد نتمنى من عندهم احنا امنية ان يازرونا تصفيات كاس العالم، وان شاء الله نوعدهم بشكل ما وعدناهم باسيا ان نتاهل الى كاس العالم ونجيب لهم ان شاء الله ونفرحهم من الجنوب للشمال ان شاء الله. اتمنى من الجمهور العراقي يساند المنتخب العراقي في تصفيات كاس العالم. تعرف الجمهور بالنسبة لنا يعني هو ملك الساحة كالرياضه دائما صراحة.